صباح الخير عليكم. راني معاكم اليوم باش نديرو اون غوسيت دو ساندويتش ملح في الصيف. سي ليجي اون فاصون ديفيرونت دو فير دي ساندويتش. نشوفو كيفاش نوجدوهم كيف. pour commencer les ingrédients واش عندنا لا لوفور شيميك وعندنا لا لوفور بولانجير، خميره الخبز خميره تاع الكاطو. عندنا اون ميزور تاع الماء يكون تياد، لا ميم ميزور تاع الحليب كيف يكون تياد. عندنا اون كويير سوب تاع سكر، عندنا لا مواتي تاع لا ميزور اون دومي ميزور تاع زيت، وعندنا لا فارين باش نطم لا بات ديالي اي بيان سور الملح. بور كومونسي واش ندير، نخمر قبل لا فارين الخميره ديالي وحدها، ندير الماء لا ميزور ديالي ما تياد ولا حليب تياد، ونزيد له السكر، ونزيد اون كويير تاع لا لوفور بولانجير خميره تاع الخبز، اون كويير اي دمي ولا اون كويير بيان رامبلي. فوالا نحكم فارينه، نخلط ونزيد شويه تاع فارين، ما نديرش بزاف لا فارين جوست باش نعاون الخميره ديالي باش تخمر. نقولوا ليكيفالون دو كويير سوب ا 3 كويير سوب دو فارين. نخلط مليح ونخليها تخمر. فوالا نخلط كاع لو ميلونج ديالي، نخلطو بيان ونخليه يخمر pendant un quart d'heure maximum 10 à un quart d'heure، ونعاودو نولو باش نشوفو لا سويت تاع لا بات. فوالا après 10 minutes لاباري ديالي راهو خمر. واش نزيد الزيت، دونك نص كيلو تاعي تاع الزيت، نزيد شويه ملح، فوالا ليكيفالون تاع اون كويير كافي تاع الملح. نزيد شويه لا فارين بالعقل، نبدا نزيد لا فارين اونتر طون مع لا فارين، نزيد خميره ديالي لا لوفور شيميك، فوالا ونبدا نخلط بالعقل حتى نطم لا بات ديالي. تاخذ لك بريسك 6 ميزور، الميم كاس هذاك اللي كيلتي به تاخذ لك براتيكمون هذيك لا كونتيتي. فوالا نطم لا بات ديالي، فوالا بلا فارين بالعقل نطمها حتى j'aurai après une pâte طريه. فوالا هاي ديك لا بات ابخي ما طميتها دلكتها شويه بيديا ابان واحد 2 مينوت كيما راكم تشوفوها طريه. فوالا دونك كاسكون في on coupe la pâte, on fait des boules هكدايا كيما نحبو. فوالا ونخلوهم يخمروا باش هكذا يخمروا لنا فاسيلمون. كنخلوها ça prend plus de temps. فوالا on fait des boules هكذايا، كل وحده شحال تحب ديرهم كبار ولا صغار. نحطوهم dans un plateau بلا فارين ونغطيوهم ونخلوهم يخمروا. فابخون واحد 30 مينوت هكذاك يكونوا خمروا ان شاء الله. نخليهم يخمروا ونعاودو نولو. ندوز دوكا pour farcir les sandwichs ديالي. on va faire des boudins bleu poulet haché. واش عندي هنا l'équivalent presque de 400 grammes تاع poulet haché. عندي un oignon finement émincé تقطعوه رقيق، و بلوس زوج سنينات توم، 2 غوس داي écrasé. عندي un yaourt nature، un pot تاع yaourt nature. عندي de la menthe، هذه سي de la menthe sèche كيما راكم تشوفوا فيها. فلفل الكحل والكوري بيان سور وشويه ملح. واش نجي ندير ولا شابلور، نزيدو تاني لا شابلور لا فيونداشي ديالي. نبدا نوجد هاي لا فيونداشي، نزيد لها ليكيفالون تاع 3 كويير سوب تاع لا شابلور. نزيد بصله صغيره وسنينات توم هذوك. نزيد الياغورت ناتور، فوالا
نخلط بيان ونزيد لي زيبيس، ندير الملح، فوالا فلفل كحل، شويه فلفل كحل au curry à peu près une demi-cuillère à café de curry. نحكم النعناع ديالي براتيكمون هاد لا كونتيتي اللي راكم تشوفوا فيها، نحكو في يدي باش نفتتو. فوالا كي يكونوا هكذا متارق بيان سور نحيوهم. فوالا ça donne un très bon goût surtout مع الياغورت ناتور. نخلط كلش. فوالا باش لي زيبيس هادوك والملح يمشي ليه في كامل لا فيانداج لو بولي هاشي ديالي. فوالا دو بريفيرونس اون ليس ماريني واحد 2 اور هكداك في الفريجيدير، واذا ما عندكش الوقت ديري دي بودا وقليهم في شويه زيت في مقله. المقله هذيك ندير فيها شويه زيت ونقلي لي بودان ديالي دان كوتي، كي يطيب نزيد نقلي دو لوطر كوتي. فوالا هكذا نديروهم، نوريلكم. فوالا دي بتي بودان هكذايا ونحطهم نقليهم في شويه زيت. هام لي بول ديالي ابري ما خمروا elles ont doublé le volume. نبدا نخدم فيهم، نحكم بالوحده. بون جو ديغاز، ندير شويه فارين في لو بلان دو طرافاي ديالي. فوالا نسيي نبدا نحل فيهم بالعقل. فوالا نديروهم مدورين، نخدمهم بالعقل ونسيي نحلهم رقاق بلا فارين هكذا كيما راكم تشوفوا. فوالا جيساي دو غاردي تانيت لو لاسبي هدايا بلوتو لا فورم هادية لا فورم مدورة. فوالا نحل لا بات كي تكون بيان روبوزي دونك تحل فاسيلمون كيما راكم تشوفوا. نحلهم رقاق ونطيبهم في مقله ولا في طاجين دي دو كوتي. فوالا هكذا ونجوز نطيبهم في طاجين ديريكت. فوالا راني حطيت هذا الكوتي طيب. فوالا نزيد نقلبها باش طيب من الكوتي الاخر. فوالا ابخي ما طابت من الكوتي نزيد نقلبها باش طيب من الكوتي دوزيام اي لو بان ديالي براتيكمون راهو بخي. هاوليك الخبز ديالي ما طاب فريمون طري كي القطن. نبدا لو فاسوناج ديالي لي بودان ديالي تاع لا دندشه راهم واجدين. قطعت شويه شلاضه وقليت شويه خيط. جو كومونس ا فير مي ساندويتش. فوالا نحكم الساندويتش ديالي، نحكم الفرomage، نديرو له شويه فرomage. فوالا نطلي شويه فرomage، نزيد نحط شويه شلاضه sur le côté un côté هكذا شويه شلاضه. نزيد نحط فيها دي فريت ونحط لو سمو لي بودان ديالي ولو ساندويتش il est prêt. نغلقو ان كوردون. نقدر نزيد ندير هريسه، ندير مايونيز او شوا. فوالا ندوزو نديرو ان دوزيام ساندويتش. نحكم الفرomage كما قلت لكم. نقدر هاد ليطاب هنا نزيد ندير شويه مايونيز وندير شويه هريسه
moutarde, pourquoi pas, au choix. كل واحد واش حاب يدير. Voilà, un peu de salade, quelques frites, plus les boudins دياولي ونغلق لو ساندويتش ديالي. نقدر نجوزهم في لابريس اللي عنده بانينوز يجوزو في لابريس شويه pour juste prendre la forme. Voilà, les sandwichs واجدين. Sandwich ديالي واجدين. C'est un sandwich vraiment très bon. Le pain il est très moelleux, طري. Les boudins هادوما بنين بزاف. Le mélange entre le yaourt nature ou la menthe séchée, ça donne un très bon goût. ملح البحر, ملح pour les pique-niques, ملح في الصيف. Voilà, c'est un repas très léger et très savoureux. J'espère تعجبكم la recette. Inch'Allah pour une autre recette. Merci beaucoup.